ممكن يكون في منتخبات عربية وأفريقية أعلى مننا فنيا بكتير على مستوى جودة اللعيبة. المغرب لعيبتها فنيا أعلى، كوت ديفوار أعلى، السنغال أعلى، الجزائر أعلى، غانا أعلى. كل دي منتخبات عربية وأفريقية هي أعلى فنيا منك على مستوى جودة اللعيبة وعلى مستوى تأسيسهم وعلى مستوى حاجات كتير جدا. بس في حياتي عمري ما هشوف أرجل من اللاعب المصري. هتقولي ما هي الرجولة دي مش كل حاجة، الرجولة دي مش كل حاجة. لا، الكرة لا، في مصر الرجولة كل حاجة. الرجولة دي اللي مخلية مدافع زي ياسر إبراهيم هو آخر 5 سنين أهم مدافع في مصر على مستوى المنتخب وعلى مستوى النادي الأهلي، رغم إن أنت لو عملت فلاش باك هتلاقي فيه مدافعين كتير كانوا أعلى منه بمراحل، بس رجولته هي اللي مخلياه كده. فتوح رجولته هتكتب عنها كمان 20 سنة أو كان 10 سنين إن أنت كان عندك باك ليفت اسمه فتوح، كان مهاري وكان فنيا عالي قوي، بس هو كان رجولته مغطية على مهارته. في نادي الزمالك وفي منتخب مصر فتوح النهارده بيلعب تلت ساعة وهو عنده الخلفية. هتكتب عن مروان عطية، بص أنا لو قعدت اتكلمت شوبير، مروان عطية، مهند لاشين، فتوح، هاني، رامي ربيعة، ياسر إبراهيم، لو النهارده جيت قلت لك طلع لي نجم للمنتخب قسما بالله ما هتعرف. هتقعد تدور، هتقعد تجيبها يمين وشمال، انت مش هتعرف تطلع مين هو احسن لعيب في المنتخب في البطوله دي. ليه؟ عشان اللعيبه كلها بلا استثناء رجاله. مفيش لاعب واحد انت ممكن تتكلم عنه تحس ان هو اثر او استخسر نقطه عرق في الماتش او في المنتخب. انت النهارده لما تيجي تصنف منتخب مصر كلعيبه فنيا، اللعيب نفسه، جوده اللعيبه، ما بين الخمسه دول مليار في المية هتحط مصر في الرقم الخامس. طب هل مصر لو لعبت اي منتخب من دول مش هتقدر تكسبه؟ لا، قادره ان هي تكسبه، قادره عادي جدا ان هي تكسبه. انت كسبت الكوت ديفوار بنفس الاسماء دي في افريقيا من 5 شهور بالظبط، من 5 شهور او من 6 شهور كسبتوه عادي جدا. السنغال عقدتك، اقسم بالله اقسم بالله انا كان نفسي بالروح اللي اللعيبه دي فيها وبالاداء اللي هم عاملينه البطوله دي تلاعب السنغال. واللي اتفرج على السنغال في الماتشين اللي فاتوا هيعرف ان هي اضعف بكتير قوي من اي وقت فات. ده انا لو يعني بجد كانت اكتر حاجه نفسي فيها ان انت تلعب السنغال. الناس كلها كانت قاعده تنزل كوميكس وبتاع، لا انا كان نفسي نلعب السنغال.